السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخواتي إخواني، مرحبا بكم على فيديو جديد على قناتكم قناة العائلة. كنتمنى كيف ما العادة تكونوا على خير وبخير وفي أحسن الأحوال. إذا أخواتي إخواني فيديو جديد وخبر جديد، وهذه المرة في إطار الأخبار غير السارة مع الأسف. واخا هو خبر كان تقريبا متوقع، لأن الحالة الوبائية في بعض الدول الأوروبية كتتردى، والحالات كيطلعوا، المتحور الجديد دلتا كينتشر بسرعة خصوصًا في دول جنوب أوروبا. إذًا نتيجةً للتردي ديال الحالة الوبائية في الدول ديال جنوب أوروبا كيف ما قلت لكم، فوزارة الصحة المغربية اليوم خرجت بالجديد، وخرجت بتجديد وتحيين وتحديث في اللائحة ديال الدول. إذًا أخواتي إخواني الخبر غير السار اليوم هو انضمام ديال فرنسا وإسبانيا والبرتغال للائحة باء. خرجوا من اللائحة ألف ودخلوا في اللائحة باء، يعني الحجر الصحي ديال 10 أيام بالنسبة للمسافرين اللي ماشيين للمغرب وكينتميو لهاد الدول. غادي نخليكم مع النص باللغة الفرنسية، ومن بعد غننزل لكم النص أو البلاغ باللغة العربية، في الآخر ديال الفيديو غادي تشوفوا فيديو مباشرة من المصدر باش تتأكدوا من الخبر أنه خبر صحيح وخبر موثوق ومجي من عند وزارة الصحة. بقاو معايا. Le comité interministériel spécial Covid s'est réuni ce dimanche 11 juillet 2021 et a décidé un changement dans la composition de la liste B pour prévenir l'introduction et la propagation des nouveaux variants du Covid. 3 pays passent ainsi de la liste A vers la liste B: la France, l'Espagne et le Portugal. Cette décision entre en vigueur mercredi 14 juillet 2021 à 0 heure. Le ministère de la Santé indique mardi 13 juillet 2021 à 23h59. La liste B comprend désormais 81 pays. Voici ce qui est exigé pour entrer au Maroc à partir d'un pays de la liste B. Pour les personnes vaccinées, un test PCR négatif de moins de 48 heures à la date d'entrée sur le territoire national. Pour les personnes non vaccinées, un test PCR négatif de moins de 48 heures, une déclaration sur l'honneur remplie et signée pour un confinement de 10 jours, ainsi qu'un voucher confirmant le paiement d'un des hôtels désignés par les autorités marocaines pour un confinement de 10 jours. Pour quitter le Maroc en direction d'un pays de la liste B, une autorisation exceptionnelle est exigée pour les Marocains résidant au Maroc. Par contre, les étrangers résidant ou pas, ainsi que les MRE, n'ont pas d'autorisation pour repartir vers le pays de provenance. Pour ce qui concerne les familles comprenant des enfants, nous rappelons, pour entrer au Maroc, les enfants de moins de 11 ans sont dispensés du PCR, quel que soit le pays de provenance. Pour sortir du Maroc, les mineurs de moins de 18 ans doivent avoir une autorisation exceptionnelle et un PCR de moins de 48 heures, quel que soit le pays de destination. Concernant les conditions générales d'entrée et de sortie du Maroc, toutes les exceptions dans notre rubrique voyage au temps du Covid. إذا كان هذا النص بالفرنسية أخواتي إخواني. بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش يقراو العربية غادي نقرأ عليكم دابا النص باللغة العربية. اجتمعت اللجنة الوزارية الخاصة لكوفيد 19 يوم الأحد 11 يوليوز 2021 وقررت تغيير تكوين قائمة باء لمنع إدخال وانتشار متغيرات كوفيد الجديدة. تنتقل 3 دول من القائمة ألف إلى القائمة باء، وهي فرنسا وإسبانيا والبرتغال. يدخل هذا القرار حيز التنفيذ يوم الأربعاء 14 يوليوز 2021 في منتصف الليل. تشير وزارة الصحة إلى يوم الثلاثاء 13 يوليوز على الساعة 11:59 مساء. تشمل القائمة باء الآن 81 دولة. فيما يلي ما هو مطلوب لدخول المغرب من إحدى دول قائمة باء. بالنسبة للأشخاص الملقحين، اختبار الPCR سلبي لمدة تقل عن 48 ساعة من تاريخ الدخول إلى التراب الوطني. بالنسبة للأشخاص غير الملقحين يجب عليهم إحضار اختبار PCR سلبي أقل من 48 ساعة، إقرار بالشرف مكتمل وموقع للحجر لمدة 10 أيام، بالإضافة إلى قسيمة تؤكد الدفع لأحد الفنادق التي حددتها السلطات المغربية للحجر لمدة 10 أيام.
لمغادرة المغرب إلى بلد من القائمة باء يلزم الحصول على تصريح استثنائي للمغاربة المقيمين في المغرب. فيما يتعلق بالعائلات التي لديها أطفال، نذكر أنه للدخول إلى المغرب يُعفى الأطفال دون سن 11 عامًا من اختبار الPCR بغض النظر عن بلد المنشأ أو عن بلد القدوم، إلا بغينا نقولوا أعتذر على الترجمة لأن هي ترجمة حرفية من جوجل. لمغادرة المغرب يجب أن يكون للقُصّر الذين تقل أعمارهم عن 18 سنة تصريحًا استثنائيًا وPCR أقل من 48 ساعة بغض النظر عن بلد المقصد. إذا هنا أخواتي إخواني كيف ما كتشوفوا هذا الموقع الرسمي ديال وزارة الصحة اللي هو www.sante.gov.ma. كيف ما كتشوفوا راه كاين اللوغو كاين كلشي. كليكيت على اللائحة باء وكيف ما كتشوفوا اللائحة باء فيها كيف ما غادي نوريكم. هنا سيليكسيونيت إسبانيا، فيها فرنسا كيف ما كتشوفوا هي رقم 24، إسبانيا رقم 20، وكاينة البرتغال هي رقم 57. غادي ننزل لكم في آخر الفيديو اللائحة كاملة وواضحة كيف ما كتشوفوا. ها هي عندكم، ممكن تعملوا لها سكرين. كان هذا الفيديو اليوم اخواتي اخواني، شكرا على حسن المتابعه، وكنذكركم باللي الناس اللي جدادين معنا فضلا وليس امرا ممكن تشتركوا معنا في القناه، تخليونا التعاليق ديالكم، ضغطوا على زر الاعجاب اذا عجبكم الفيديو واذا عجبكم المحتوى ديال القناه، وممكن تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. دمتم في رعايه الله.